صباح النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم اليوم كاين عيد الاضحى. دوزنا العيد الاول صراحة مع العائله، la famille، هكا دوزنا نهار زوين. اليوم الثاني عيد غادي نمشيو نخرجوا. ماما ما كايناش، مسافرة عند خالتي، مشات عندها، وغنمشي غير انا وبنت خالتي غيتا، ماماها وجداتي، وبطبيعة الحال الكتكوته ديالي ها هي الغزالة الفنه ديالي حتى هي غاده. المهم غادي نوريكم الطريق ديال ال resto اللي كنا مشينا لها ديك النهار. ما وريتكمش الطريق، الاغلبية ما عارفينش فين. دابا نحاول غنصور لكم الطريق من اللي حنا غادي حتى غادي نوصلوا ليها باش تشوفوا الطريق تما اللي بغى يمشي لها. هي كاينه حدا غابه بوسكوره، قريبه حدا الغابة بالضبط. غير انا غنوريكم الناس اللي جايين من جهة بوسكوره اولا اللي جايين من طريق سيدي مسعود ولاد حدو غيمشيو ليها النيشان. صافي، يلا خليكم معنا حتى نمشيو. ها انتم البنات كما كتشوفوا، دابا غادا نوريكم الطريق ديال المطعم من جهة الطريق ديال سيدي مسعود، سيدي مسعود ولاد حدو، باش تبان لكم الطريق بالنسبة للناس اللي ما عارفينش فين جات resto. راه كنت صورتها لكم في الفيديو اللي قبل، هي راه كاينه حدا الغابة ديال بوزكوره، ولكن دابا قلت غنصور لكم الطريق كاملة حتى توصلوا ليها. هانتوما شوف، صافي، وغنخليكم مع الطريق باش تبان لكم مزيان مزيان. هانتوما كي كيبان لكم هنا البنات على يدي اليسار، هذه هي الخيمه، راه معروفه. الا كتبتوا الخيمة طريق سيدي مسعود راه غادا تطلع لكم في جوجل ولا حتى في Waze، اللي بغى يدير Waze ويجي ليها. هانتوما كي كتشوفوا، ها هي وريتها لكم، هذه هي الخيمه. هذا مطعم كبير هنايا زوين، اللي بغى يجي ليه حتى هو. المهم خليكم مع الطريق حتى تشوفوا حتى نوصلوا ونوريكم عاوتاني تما المناظر ونوريكم حتى الموني ديالهم بالنسبة للاثمنه وكلشي. صافي. هانتوما البنات، هاد ال rond-point اللي درنا عليها دابا راه هي ديال الغابة ديال بوزكوره. تبان لكم الغابة اللي هي اللي en face معانا على يدي اليمين. هانتوما البنات اللي بغاو يجيو لغابه بوزكوره راه هي هادي. المهم une fois كتوصلوا لغابه بوزكوره كتمو غادي نيشان، تبان لكم ال rond-point الاولى، راه غيبان لكم حداها ال gendarme، تما فين كاين هذا المطعم. هانتوما كما كتشوفوا ها هي ال rond-point الثانية هنا اللي كاين فيها ال barrage. ملي كدوروا عليها الدورة الاولى لا الدورة الثانية على ال rond-point نيت. هانتوما شوفوا باش يبان لكم، غير une fois كدوروا كيبان لكم هو الاول، هو راه داير على شكل مول، بحال المول وهو صغيور، مول صغير مصغر. المهم مول مصغر. نتوما كما كتشوفوا على ال rond-point صافي كدوروا عليها دوره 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 حتى كيبان لكم هاد الدورة ها هي على اليمين. صافي كتهبطوا مع هاد الهبطه، صافي يبان لكم هو على يدكم اليمين. une fois كتهبطوا كيبان لكم هو الاول. شفتوا البنات هو هذا اللي على يدنا اليمين. بين ما نوقفوا غادي نوريه لكم. ها هو مستاسيونين الناس هنا الطوموبيلات ديالهم en face معاه. هانتوما كما كتشوفوا هذيك اللي en face معاكم راه هي الغابة. صافي كديروا rond-point كتهبطوا نيشان وهو هذا اللي هنايا قدامكم. كما كتشوف كي قلت لكم راه على شكل مول صغير مصغر. هو غير صغير ولكن المهم زوين، فيه les restos زوينين. بالنسبة لهاد le formulaire عندي. ايوا الاثمنه زوينين بالنسبة للاثمنه. العصير. كي جاتك ال resto اختي؟ كي جاتك؟ زوينة. شوفوا زوينة البنات، اللي بغى يجي لا غيجي مرحبا بكم. جيو تمنظروا هنايا كولوا عرقوها ترتاحوا الراحة. ال service زوين، الاثمنه راه غادي نخليهم لكم. اللي بغى يشوف الاثمنه وداك الشيء راه نخليهم لكم. سيري معاكم. صافي يلا زوينة. ها خليها راه هي تدخل بوحدها. يلا سي. وراها فين جات. ايش دابا تصلي؟ هو واخا صغير ولكن زوين، فيه les restos ياك لاحظتي. من هنا كاين واحد المناظر زوين من الفوق. اجي جالسين بحال هكا مغربيين. البرد ياك؟ برود. اهم حاجة هي البرد. ها العويصه وجا. غيزربوا. صافي. دابا كيكونوا مازال ما جمعوش la mise en place ديال الفطورات. ماشي مشكل. كوكلي. شكرا. انا حطيت نتوما. شكرا. دخلت. والله الا بدا. ما تعرفي من كثر ما ندير لكم الاشعار. شوف اصحاب كوكل بغيتو الاشعار انتم خلصوني عليه. انتم خصو يخلصوني اصحاب كوكا. فراسكم انا ما تنحملش نشرب بعدا وحق الله فراسك عزيز عليا نشربها كنحملش داك خصها تلقوا لينا الموسيقى باش نبداو نحيحو. شوفوا حنا كنتسناو دابا الماكلة. الماكلة قالوا لينا حتى الجوج غادا تبدا، صافي باش يوجدوا لينا باش ناكلو ونصوروا لكم ديك الساعة اللقطات. ويبعد عليك شر الخلق. امين. وشر الانس. امين. بغينا سيدي ربي يفيض الخميره. امين يا ديما رب. ان شاء الله تبقاي زهره وتبقاي تجي معاهم. امين اجدنا على دعيواتك الزينين. يا دارك ولا بنيتك ولا، بغينا سيدي ربي يحفظك ويحفظك ما تحفظ لسان بين السنان. امين يا ربي امين. شوفوا لي تبارك الله السلطة البنات كيفاش دايره، شوفوا غزاله غزاله غزاله. كاين هنا بيتزا. مشيت ولا مسخرج. هنا عنب. بيتزا. وباقي الاكلات الاخرين ما جاوش، باقي البنتي باقي هنايا وغيجيبوا معاهم. هو باش زوين لا خديتي بيتزا ولا les pâtes ولا شي حاجة كيجيبوا لك معاها glace فابور وهذه مناضات حتى هما gratuit مع داك الطبق. ندوقو بسم الله. واعرة صراحة هذه اوعر salade كتعجبني انا بصراحه. كي جاتك les pâtes؟ زوينة. زوينه جدا. كي جاتك ال salade؟ مزيانه رائعه. جاتك بيتزا؟ لذيذه. It's good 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 good. صحة وراحة، صحة وراحة. كولي كولي، عرقي عرقي. صافي اختي حنا كلينا عرقناها. حنا كلينا وعرقنا وخرجنا مع جده وخدينا الدعوات وخدينا البركات. والله يلا دابا غادي خرجوا جدواتكم، خرجوا جدواتكم وماماتكم. تاخذوا الدعوات تمعنا من عند. خاصك باندوش ديالي. شبش معايا داك شبش. انتم البنات بالنسبة لهداك الشيء اللي كلينا طلعت لينا ب 428 درهم. تبارك الله تبارك الله تبارك. الميزانية مشات الصقع. شكون اللي دا الميزانيه؟ قالت لهم هادي اللي دات الميزانيه. بغيت نخرج ليها. هادي اللي دات الميزانيه. ونخرج ليها تقول لي انا اللي ديت الميزانيه.